شابة وتجي عليها اللوطو والسياحة، يا ايفون التالي يا قشها كاع غالي. وانا علاه تخرج بلوطوتها تربد صحاباتها، يا لي ستوري يا جولة لي جابو لي جادور. ديرها ديرها لا بيدانوك عيشتها، يا تجي عليها وبصحتها، قايمة وحاب صوالحها، وين ما تروحي عندها بلاصتها، وجدت عيشتها، يا تجي عليها وبصحتها، هاي بصوالحها بلوطوتها وسكنتها. سيديو المنارة زاكي المايسترو يا رحيم القلال بريزوت الشمديدال. واه ويلي صاحبي منارة ويلي الدروسة كما صاحبي ميخاشف الشاب محمد باريزيا والشاب علي مدير بيراتاج. اروح نحكي لك يا زي جابوني الهضرة الجزائرية، اه يا شباب عمري وتقول بوبية ربها يا زين وعقلية principe وشخصية يا niveau تربية capitale ومالية. هيا ديرها وديرها la vida loca عيشتها، تجي عليها وبصحتها، قايمة روحها بصوالحها، وين ما تروح يا عندها بلاصتها، la vida loca عيشتها، تجي عليها عمري بصحتها بصحتها، قايمة روحها بصوالحها، يا وين ما تروح عندها بلاصتها. وديوان ليما 48 مازي صاحبي 31 على تيك توك سفيان بن روان وعلي وشيخي وحميد وكوسيلة مصطفى فكر الشوكو حبيبو غالم ميميو فتح جمانة صغيرة وساسو. هالشابة اللي فيها تعجب في قلبها غير واحد، الاخرين désabonné ما تسمع بحتى واحد، تقول لهم عندي حنوني انا كي ندير طاح يا خلي لهم les vues. تحكي معايا في ال privé قالت لي تايا تاع قلبي يا هما خوتي عند ربي، انا شاد خلينا حبيتك. كرم الله la vida loca عيشتها، تجي عليها وبصحتها، قايمة روحها بصوالحها، كاين ال matériel كاين وين ما تروح عندها بلاصتها، la vida loca عيشتها، تجي عليها وبصحتها بصحتها ايه بصوالحها، وين ما تروح يا عندها بلاصتها. رجع ميرسي.